فلما وضعتها قالت رب إني هذه الأيام कुरान खुदा की कसम कैसी खूबसूरत आयत पढ़ी है शेखना हादिल आया मर्रा उखरा शेख आया आया माशाल्लाह बहुत खूब नारावाल वालों मुबारक हो आपको माशाल्लाह कमाल فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا
وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب كلما دخل عليها زكريا ما شاء الله نورت قلوبنا وزينت قلوبنا يا حبيبنا ما شاء الله. إن الله يرزق من يشاء